الجزائريين اللي داو 750 اورو تاع اللي دارها الرئيس عبد المجيد تبون وجايين لتونس. ننصحكم بواحد السوق هنايا في تونس اسمه سوق بن قردان، فيه الروض. احنا عندنا ازمة روض في الجزائر، هنا عندهم الروض انواع واشكال واسعار، اسعار ما شاء الله. تقدر تجي هنا تبدل الاربع روض تاعك، و même هنا المعيشة رخيصة، تلقى اوتيل ب10 دينار. المعيشة هنا رخيصة، تقعد 5 ايام ولا 6 ايام تاعك هذيك وتروح. سوق كبير. هذه طريق راس جدير، كي تدوخ تسقسي على طريق راس جدير تلقى فيها البنوات هذيك انواع واشكال، سعر وسومة. والخطرة الجاية نزيد ندير لكم فيديو واحد اخر باش تزيد تجيب من تونس باش ترجع 750 اورو تاعك، تدي 750 اورو تجيبهم حوايج تروح تعاود ترجع في الجزائر تبيعهم تطلع انت رابح ربي ان شاء الله. تبعوا الافكار تاعي، افكار اقتصادية ما تلقاش كيف. وفي الاخر ما تنساوش ديروا abonner، خلونا commentaire. تشاو.